اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله. بديت الفيديو ديالي. اول حاجه اليوم جيتكم بالنيله. النيله اللي كتكون حجره بحال هكذا كنستعملوها المواد التجميل اللي عندها فوائد كبيره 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 كبيره. اليوم غادي نصايبوا الصابون ديال النيله اللي كيليق لجميع انواع البشره، كيفتح لنا البشره، كيتخلص لنا من الاثار ديال الشمس، سورتو دروكا حنايا خرجنا من الصيف، كيدير لنا كيخلصنا من ديك البقع الداكنه والتصبغات اللي كتكون في الجسم وفي الوجه. كيشد لنا البشره وكيخفف لنا من التجاعيد. عندها واحد الفوائد اللي هي كبيره. دروكا غادي ندوزو لطريقه التحضير. الوغ اول حاجه غادي نشد هاد النيله وغادي نطحنها. من بعد ما نطحنها غادي نوريكم شنو غادي ندير. ثاني حاجه غادي نشدو صابونه ديال دوف، غادي نحكها كامله حتى نرجعها فرتيته. نحكها كامله ونرجع معكم ونوريكم كيفاش كنصايبو. نحصلوا على الصابون على هذا الشكل بحال هكا. صابونه كامله درتها. اشنو كنشدو ما ورد غادي نحطوه هنايا. المهم واحد شويه تقريبا نص كاس ديال الماء غادي نسخنو وغادي نطحنوهم بجوج. ودابا ها نتوما غير سخنتو واحد شويه، كتشوفوا البخار ديالو، غير سخنتو واحد شويه، ما سخونش بزاف. غادي نشدو هادي ديال العصاره، غادي نديرو الصابون هنايا. هاد الصابون راه غادي يجلس ليا شحال العائله كامله. الوغ ثاني حاجه كنكب عليه هاد الماء ورد اللي انا سخنت. بحال هكذا حتى كيكون شويه جاري. كنحصلوا على واحد الليكيد اللي كيكون بحال هكذا. ودروكا غادي نزيدو عليه النيله اللي انا ديجا طحنت. غادي ندير منها معلقه. غير يحضيو راسكم لانها كتدبغ الماء، كتعطي داك اللون. هانتوما غادي ندير معلقه كبيره ديال النيله، وغادي نديرو مايزينا معلقه كبيره. فوالا معلقه صغيره ديال المايزينا اولا دقيق الذره اولا فلور دو مايس. دروكا غادي ندير الحليب اكريمي اون بودر، غادي ندير معلقه صغيره بحال هكا. غنطحن هادشي. فوالا من بعد ما زدت المعلقه ديال الحليب بودره غادي ندير دابا غادي نطحن هادشي كامل في الميكسور حتى نحصل على واحد الليكيد اللي هو كيكون جاري. من بعد فوالا هاني حصلت دروكا على الصابون. دروكا ديالي واجد. علاش كندير؟ كنجيب بحال هادو تاع السيليكون. المهم انا كيعجبوني يكونوا بلي فلور، بيكون هكا الدراري الصغار حيت يعجبهم يلعبوا بهذا الشيء. غادي نحلو. شفتو كيف تنحصل عليه؟ تيولي بحال هكذا، تيولي بحال الكريم. هانتوما بحال هكذا. الوغ دروكا غادي نصايب الصويبينات. اش كيبان لكم لا ما كيبانش؟ بوحده بوحده حتى نكمل ونرجع معكم. من بعد من بعد ما كنكمل هادشي كامل وكنصايبهم كلهم في بلاصتهم، كنديرهم في الثلاجه في الكونجيلاتور، ومن بعد غادي نوريكم الريزولطا. نقدروا نديروا حتى السيليكون اللي كيكون دابا بحال هكا كبير. انا تيعجبوني هذوك اللي كيكونوا صغيورين، حيت الصابون حيت يكون مكونجلي، حيت كديروا على الوجه ديالكم كيبدا كيذوب، وحيت كيبدا كيذوب ما كيبقى كتخرج فيه الريحه، لان الصابون ما كيبقاش واحد المده اللي هي طويله بزاف. هانتوما هادي غادي نديرها هنايا وحده، داكشي اللي بقى ليا.
ما تنساوش بانكم كما انايا كنعطي الوقت ديالي، ما تنساوش تدخلوا عندي لا سميتو التيك توك. البنات تاع تيك توك مرحبا بكم كاملين. شكرا على الكلاب الزوين اللي كتجيبوا ليا، اللي كتعطيوني واحد الطاقه اللي هي زوينه بزاف بزاف. الله يحفظكم وينجيكم. انا فريمون سي ان بليزير بور موا اللي انني كنجي كنشارك معكم دوك الوصفات اللي انايا كنجرب، اللي انايا مجرباهم واللي الناس مجربينهم وعاطين واحد الريزولتا اللي هو روعه. انا الحاجه اللي كنكون مقتنعه بها راه كنديرها، الحاجه اللي ما كنكونش مقتنعه بها راه كاين بزاف البنات يصيفطوا لي الوصفات تيقولوا لي ديري اسيا ديري اسيا، ما كنديرش لان واحد الحاجه انا ما مقتنعاش بها راه ما غاديش نديرها نهائيا. بغيف هذه هي الوصفه ديال اليوم. دابا هادشي غادي ندخلو دروكا الكونجيلاتور ومن بعد غادي نوريكم الريزولطا ان شاء الله الرحمن الرحيم من بعد ما يبرد مزيان. اي فوالا. وهادشي بيان سور ما غاديش يضيع، راه غادي نشدو نقادو يولي ليا ها نتوما بحال هكذا. كنشدوه وكنبداو كنديرو. دابا انا هادي بغيت نحطها في لاصال دو بان وغادي نديرها. عرفتي خطيره جدا، رائعه. كاين بعض الخطرات اللي كنديرو حنايا بها ماسك سميتو اليدين ديالنا الجسد ديالنا كامل وكنخليوه حتى كينشف، عاد كنديرو ان غوماج، حيت كنديرو هذاك الغوماج. عرفتي شنو؟ تخيلوا بان البشره ديالكم غادي تتغير تماما، ولكن خاصكم تتبعوها كيف ما كنقولوا دائما. هذا هو الشعار ديالنا حنايا. اي حاجه اللي كتكون طبيعيه، كتشد الوقت خاصكم ديروها وتعاودوها باش تعطيكم ديك النضاره للوجه ديالكم وللجسد ديالكم. يلا تهلاو في راسكم وما تنساوش تابوناو، ونخليكم بعدا اصلا نوريكم الريزولطا من بعد. وفوالا من بعد ما خرجتو دروكا من الكونجيلاتور هانتوما شوفوا كي تنحصل عليه، كنحصل على سويبينات بحال هكذا، كيجي الشكل ديالهم روعه. هانتوما هوب بحال هكذا، رائع. المهم كنتمنى بان هذه الحيله عجباتكم، كنتمنى بانكم تجربوها وتردوا عليا الخبر في لي كومونتير. تهلاو في راسكم. من بعد حيت كتحيدوهم تقدروا ديروهم. انايا شنو ندير لهم؟ كنديرهم في ساك تاع الكونجيلاسيون تاع الكونجيلاتور، كنحطهم وكنبدا كنخرج بوحده حتى كنساليهم. تهلاو في راسكم. كنتمنى لكم نهاركم يكون بخير وعلى خير. ما تنساوش تابوناو، ما تنساوش بارطاجيو مع صحابكم، ما تنساوش بانكم ديروا تفعلوا الجرس باش اشاك فوا درت انايا شي غوسات اولا شي حاجه اللي هي جديده في لاباج ديالي راه غادي تطلع لكم انتو الاولانيين. السلام عليكم، الله يسهل علينا وعليكم. صباحكم مبروك. سلام.